سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نشان علي بيتسال بزلهم هو سلامكم بزح ترف في بللا أنكو عدمانا وشان علي بسلام مزاخم نيلو معنتي فيديوز هون كعني كم تلمد كم زاتر وازلهم واقا ورقي يوسهر اللي أنست مستي شرف موساخو ورق خخامي بلا نزول كرينا سكعبي دي فزامان خاتك كتاتلو بأخورتي عدب نشان علي حتى يشتوزهونكم سبسكرايب المدلواتي كعا لايك شير ناكوركم نهذا براتات عني بتحتنا يلاو لايك شير نتقول ليك كابل بينا مسكن كويه لما عندي تحساس عسرته شو مانتا ويكا ديسمبر إسران شو عتني يزخون زلو إن سكعبي دي فزامة خطات الو لايك شير سبسكرايب قاروني ترسعو سنة أنحيت تقعبيت وي معري تماريسنا تراخيبنا نينا مالتيو واقا ورقي لو معنتي بناي 14 كارنتينا كنجمر 14 كارنت تحت كارنت ناي ورقي رجايو بلو معنتلت 14 كارنت نحانت جرام بعسرت 3 شح كشيات وعيلو نايت ورقي ترى جنزل واقا بتا مالتيو ترى جنزل تاي مالتيو نتولني نابنت نايتا ورقي ترى جنزل كلكم كلكم زي بناء إثيوبيا بهراو بانكي زلوا واقعيو نعمنت حد نجاري بعثر ثلاثة شح جزيئو عم نيوعلو سبرم عم نيوعلو كان يك عم نيوعلو شقة سرح البوتا خيرو بزتفنا لي عين ديزاين سريحو نخذكم سكا عسر تشدش عسر تشوع تشحيو زشات لكم ثلاثة حسر زلا انتي مالتيو زي نايت ورقي واقع بتشامبر ناي درسي ناي كزخري ناي بعلمويا حاويسكا اسكا عسر تشدش لعلي ايو زبسح بدك دمكان مالتي كثيرنا نريخ عني بعل 15 كارنتي كخون بعل 15 كارنت نحنت جرام ورق مالتيو بعسرت 3 شحن 900 كشيء وعلي زلو كم نايت مالي لو ما عندن إيشن كأنسة بلي يمثل كأنيسو مالت لنا حوالي أنسلو مالتي كورن يا ورق إننا شرفي بحدث لزخانو مالتيو كاو بعد 16 كارنتينا كرئي بعد 16 كارنت بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا مالتيو نحنت جرام 14 شحن 480 نايتا ورقي ترى جنزة بتشا مالتيو أصيرنا نريخ عني بعد 17 كارنتي كون 17 كارنت ناي إثيوبيا ناي وش تعدي ورقي بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوزة 15 شحن شو ما تميتنيو كشيات وعيلنيو لو ما عندي مالتي كبرات حواتي قصيلنا نريخ عني بعد 10 شو ما كارنتي كون بعد 10 شو ما كارنت ناي إثيوبيا ورق ناي وش تعدي بنا إثيوبيا بهراو بانك زوز عراقة نحنت جرام 16 شحن شو عتم إتنيو كشيات وعيل زلو كاو قصيلنا نريخ عني بعد 19 كارنتي كون بعد 19 كارنت نحنت جرام بنا إثيوبيا بهراو بانك زوز عراقة بعسرت شوعة شحن 400 تخون زلو زي مالت نايتا ورق بتشا واقع مالتيو عزنا عمنت سخاتكم ما بإثيوبيا بهراو بانكي بعد 19 كارنت 10 شوعة شحن 400 تجازيهم أو دمكان وسيركم كعني مستبعل دمكان نايدو كندي كان زبلع حاويسو ناجي زخرينا كلهم اللي بتحاويسو ياو وثيقهم تسرحوا مالتي أجن نيتا ورقي واقع يا مالتيو كوخاني بعد 10 كوخا بعد 10 كارنتنا كرئي بعد 10 كارنت نحنت جرام ورقي بعد 16 شحن 600 نيوكشيات وعيل زلو 10 كارنت مالت بتعمي صبو صري ورقيو إننا بعد 16 شحن 600 نايوش تعدي ورقي زخون زلو كاو بعد 21 كارنت يكون 21 كارنت ناي إثيوبيا نايوش تعدي ورقي نحنت جرام بعد 19 شحن 500 نايتا ورقي ترى جنزو واقع كشيات بعدلو بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز عراقا مالتيو كاو 21 كارنت مالت بايزوي كميتس 88% نايت ورق نزهنا زلو مالتيو إذا 12% دمو نايت تفرالي عينت معدنات كم نبرتها برد حاوي سميو زسر حوا مالتيو
ካው 22 ካረንት ዘለይና ክርኢ 22 ካረንት ናይ ውሽጣ ዓዲ ናይ ኢትዮጵያ ወርቂ ንሓንቲ ግራም 20,400 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ካብኡ ቀፂልና ንሪኦ ከዓኒ 23 ካረንት ክኸውን 23 ካረንት ናይ ባህሬን ይቅርታ 23 ካረንት ናይ ውሽጢ ዓዲ ወርቂ ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንክ ዝወፀ 21,300 እዩ በፂሑ እኒሆ እዚ ናይ ውሽጢ ዓዲ ወርቂ እዩ እንግዲህ 23 ካረንት ማለት 98% ናይቲ ወርቂ ንፅህና ዘለዎ 2% ደሞ ካልእ ዓይነት ማዕድናት ሰሪሖም ዝሰርሕዎ እዩ እዚ ማለት ብጣዕሚ ፅሩይ ወርቂ እዩ ማለት እዩ እና ካብ ናይ ትማሊ ዝተወሰነ እንኳን ቅናሽ ተሃለዎ ገና ክቕንስ እዩ ማለት ግን ኣይኮነን ክውስኽ ይኽእል ምስ ሸርፊ እዩ ዝኸይድ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ናይ ሎማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ከምዚኣ ትመስል ነይራ ሓሳብ ርኢቶኹም ኣብ ኮሜንት ዝሓፉለይ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ይትረስዑ ካልእ ዓይነት ቪድዮ ክሰርሐልኩም እትደልይዎ ነገር ተለይ ደሞ ኣብ ኮሜንት ዝሓፉለይ ማለት ወርቂ ወይ ክተስርሑ ትኽእሉ ወይ ከዓ ብቻ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ስኻትኩም ትደልይዎ ቪድዮ ክሰርሐልኩም ትደልዩ ኮሜንት ዝሓፉለይ ንዓይ እውን ሓፍትኹም ላይክ ሸር ግበሩለይ ክብራት ኣሕዋተይ እና ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ